محمود تعليت انا وين اروح بعد؟
أهلا وسهلا على الزيارة زايد أشرفي أهلا وسهلا. وين بعض من اليوم؟ ثلاثة ايه وين بعض؟ ما فيش منبر ها؟ ما فيش منبر توصل له بعدك يا
ماجورين ولا مزيان لا صبر ما هو اللي قدام وين؟ الناظرين. حياكم الله، اهلا وسهلا على الجناب زايد اشرفي، اهلا وسهلا.
خلي شعرها لا سيارة خضر. هاي الجمعة. ماشي دخلنا وين قاعد الله يبارك سهل سكتة والله سكتة. مشيني ما حكيت يا ولد.
وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير نبيل يلا اخوي ما ثاني نبيل
ماشي دخل له وين قاعد الله يبارك سهل يا قلبي تروح 100 جنيه تروح
هاي